يعطيكم الخير، الله يجعل ربي يحفظكم ويحفظ وليداتكم. بعد ما غسلت وجهي، ايوا تبارك الله وحجب الله. دهناتو كريم نيفيا. الله يعطيكم الخير. دهنية باي مرطب عندك. ديري اي مرطب، انا كندير كريم ليفيا. كريم ليفيا بناتي هو اللي كندير، كنغسل وجهي وكنسالي كنمسح به. هذه كريم ليفيا ديال. السلام عليكم سيادنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يعطيكم الخير، الله يجعل ربي يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم، وتحية لكم وعواشر مبروكه. واليوم جيتكم بماسك جديد وبسيط ودغيا عندك في الدار دغيا تتسربيه. الله يعطيكم الخير. شكرا لكم احبابي. هانتوما عندي مطيشه، ها مطيشه ها هي. ارى لي القهوة باش ما نحيدش من قدامهم. حليها ها انتم، ها القهوة ها باش نبقى قدامكم ونديرها قدامكم. ها شفتوها؟ شدي بنتي، هاكي الموس حبيبتي باش ما نحيدش من قدام الكاميرا. ندغجها هكا باش كتدخل. نتوما هما لي الخير، الله يعطيكم الخير. هكا ندهنها مزيان هكا في مطيشه، تدخل ليا وتطلق بميتها مطيشه يا سيادنا. وغنطليها ندير لها هكا. شتي بناتي؟ ها انا دابا تنوريكم على الشانطيه. ها تنحيد الشاني باش ما نوسخوش. كتحكي هاد المطيشه، تحكيها على جبهتك وتحت عينيك وفوق عينيك، تتحيد لك ديك الزروقيه. ها هي شفتوا حبابي، تتحيد لك هداكشي كله، تحكيه مزيان وتحكيها لوجهك وتحكيها وتبقاي بها واحد نص ساعة، دوزيها على وجهك تتنشف. شدي بنتي، شد هكا. انا نمسح باش ما نغسل ما والو، ولكن انتي غسلي وجهك، انا غير باش ما نحيدش من قدامكم. الله يعطيكم الخير. قصت شدي بنتي كتمسح ليا. قصت شد هذاك الشيء علاش ما كنبغيش. الله يعطيكم الخير. دابا غندخلو في المسقي باش ما نمشيش نغسل وجهي. وهنا ما عنديش لابابو، هنا في الكوزينة ما عنديش لابابو. نمسحها وجهي قدامكم باش عاد ندير الماسك. الله يعطيكم الخير. كريم ليفيا مزيان، كيحيد الزروقه وكيحيد التجاعيد وكيحيد بزاف د الحوايج. سمحوا لي الضو تيطفى بوحدو، الهلي يطفيها على مسلم، الهلي يظلمها على مسلم. ودابا عاد غندير الماسك ديالي. شتي بناتي، عاد غندير الماسك وغتشوفوا كلشي قدامكم. الله يعطيكم الخير، الله يجعل ربي يحفظكم. يلا نتوما معايا وانا معاكم. دوري لي بنتي هنا. يلا بسم الله. الله يعطيكم الخير. نحيدو هادو سالينا بهم. بسم الله. هادي حتى هي سالينا بها. الله يعطيكم الخير. الموسى بنتي غناخدو شوية ديال الخيار، نحكو في هاد الدقيقة. نحتاجو انا راه عندي القرعة بغيت نوريها لكم. نحتاج. نحتاجوه هذا حطيه زليف وحطيه قشور، يعني ما تخليهش، ديري كل نهار ديري شوية. انا حيت كندير انا ومرت ولدي وواحد السيدة كديرو معانا حتى هي. نحيد شوية خيزو، ديري غير الجهد اللي غديري، الله يعطيك الخير. عاد حكيتي الخيار. هانتي حبابي، غادي ندير غير المهم ديال الخيزو، راه فيه الفيتامينات زوين بزاف، الله يعطيكم الخير. هاري بنيتي الطحين. هانتوما حبابي الله يعطيكم الخير. فين باش كنخلطو بنيتي؟ ما جتيش ليا. ماشي مشكل، خلطي بصبعك. هاد الماء ديال الخيار والخيزو راه غني بالفيتامين بزاف. ها انتم، ها ديرها حتى gommage. هذا بغيتي ديري به gommage، gommage انا درتو بمطيشه، مطيشه والقهوة راه كيخليو الوجه. شحال نقول لكم بالله، الله يحفظكم. غنحيدو هذا وغنجيبو هذا سيادنا فيه هذيك الخميره البلدية والزرع، الزرع ولا الشعير، راه كيخلي فيه المنافع بزاف، راه كيخلي الوجه. شحال نقول لكم، راه بحال انتي bébé bébé يا bébé يا bébé حبيبي. هذا راه تيخرج لك عرام، ديري به انتي وبناتك، مرت ولدك، خواتاتك، انتي وخواتاتك، انتي وبناتك، انتي وجاراتك، الله يعطيكم الخير. ولا زدتي ليه العسل ما نقولش ليك، الا درتي ليه دقيتي الورد ودرتيه ليه تبارك الله ما شاء الله، كيخلي لك الوجه روعه، كيخلي لك الوجه غزال. ايوا هذا هي الخليط ديالنا، هذا هو الخليط ديالنا. ها هو، شوفوا الوجيه تبارك الله، حجاب الله على ميمون، ميمون شيباني. ميمون الشيباني عمركم سمعتوه؟ كتعرفوه؟ هذا هو ميمون الشيباني. ها ميمون الشيباني، ميمون الحبشي. انا هريك ما قلت شي حاجة، انا هريك. هو راه مع هاد الطحين حرش شوية، لصقيه بيدك اختي، بقاي تابعية وحده وحده. هو راه كيطلق داك الماء ديالو، وخدت له دهني غير بداك الماء راه فيه كلشي. لا لا، لصقيه ما عندك شي شي حاجة مطبعة ولا سميتو، غادا ونلصقو هاكا، نبقى غادا ونلصق في وجهي هاكا. هانتوما احباب الله، الله يعطيكم الخير، الله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم. ونبقى هاكا وغادا شحال تخليه في الوجه؟ تخليه في الوجه قد ما خليتيه كيعطيك النتيجة، حيت راه الطحين ديال الزرع ولا تاع الشعير فيه داك النشا طبيعي، ومع هاد الماء ديال الخيزو وديال الخيار كيعطي واحد النظرة ما نقولش ليكم. الا لقيتي درتي شي حبات ديال اللوبيا مطحونين، راه اللوبيا راه عطيتهم هذيك خلاص، هذيك بوحدها غير بشوية هكا غادا وتلصق الجديدة ديال الشعير تي زوينة في التبييض البنات. هانتو غادا وتتلصقي هكا، الله يعطيكم الخير. ايوا حتى كتكملي وجهك كله راه عرفتي كيبان روعه. شوفوا ها انا نكمل فوق عينيا وجبهتي بقيت شوية ونقعد واحد نص ساعة ونغسل وجهي ونتلاقى معكم. الله يعطيكم الخير. يلا بالسلام عليكم هاد الساعة. يلا سيدنا الله يعطيكم الخير، الله يجعل ربي يحفظكم ويحفظ وليداتكم. بعد ما غسلت وجهي ايوا تبارك الله وحجب الله. دهناتو كريم نيفيا. الله يعطيكم الخير. دهنية باي مرطب عندك. ديري اي مرطب، انا كندير كريم ليفيا. كريم ليفيا بناتي هو اللي كندير، كنغسل وجهي وكنسالي كنمسح به. هذه كريم ليفيا ديالي كنديرو حتى مع دانون والعسل، وكنديرو تحت العينين وفوق العينين باش ديك الزروقيه الا سهرتي ولا شي حاجة ولا تعبتي مع الوليدات ولا ضربتي تماره، ومع هاد رمضان فيه تماره تا تسالي كاع ما درت لا ماسك لا والو، تندير ديك عسيله وكريم ليفيا وتندهن وجهي مزيان. كان ماصي الصباح والله العظيم كيصبحوا هاد الحجيبنات هادو هنا من هنا كيصبحوا منفخين وزوينين، وكيصبح ما كاين لا زروقيه لا حتى حاجة، كيصبحوا زوينين. يلا ها هو طفى زكية، سمحوا لي الضو تيطفى. الله يعطيكم الخير، الله يطفي ضو عدوكم، الله يحفظكم والهلا يضل على مسلم. يلا بالسلامة عليكم هاد الساعة. والماسك ديالي، واللي بغات شي ماسك ولا شي حاجة انا موجودة. الله يعطيكم الخير. ما تنساوش بال like commentaire في حقنا ونهاركم. بارطاجيو لي القناة، الله يعطيكم الخير، والقناة راه ديالكم، والله يرحم الوالدين. بارطاجيوها وعاونونا بالتعليقات والكومونتيرات والتعليقات زوينين، وديك البصيمه ديالكم، والناس اللي تضموا لينا يتضم ليهم الخير. وعشر مبروكه حتى لورا العيد ان شاء الله ونتلاقاو. الا قديت غندير شي حاجة نديرها، ما قديتش هادشي راه فيه تماره بناتي والله. يلا بالسلامة عليكم حبايب الله.